بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا كلنا في الشتاء وكلنا عندنا أطفال، يا رب ربنا يرزق المشتاق، اللهم آمين يا رب العالمين، والمحروم ربنا يعطيله. طيب، ربنا يحمي ولادنا يا رب، كبار صغيرين. كلنا بنعتمد على الأدوية دي في الشتاء. طبعا الأدوية دي بتضعف مناعة الأطفال وبتخليهم مش قادرين يقاوموا أي تعب، واحنا شغالين بالأدوية دي طول الشتاء. طيب نعمل ايه عشان نلغي الأدوية دي خالص؟ بلاها منها، الأدوية دي ملهاش لازمة نهائي. تعالوا نشتغل بوصفة طبيعية منها تغذي ولادنا، ومنها ان احنا نحافظ عليهم من الأدوية دي شوية، وان احنا نخلي مناعتهم قوية مش نضعفها. ايه هي الوصفة دي؟ وصفة سهلة وطبيعية وكلها فيتامينات وكلها مواد طبيعية بتحافظ على صحة ولادنا وبتديهم مناعة زيادة. برتقان وليمون وقرنفل. طبعا كلنا عارفين المواد الأساسية والطبيعية والفيتامينات اللي موجودة في الثلاث عناصر دول. عارفين ان القرنفل ده كويس جدا جدا جدا، وبيغسل المعدة من جوه، وبيحافظ على ان هو العيل يكون نشط، ان بتحس ان هو بيديكي زيادة اتزان، تحس ان هو بيقضي على الانيميا، بيخلي عيالنا اقوياء، بيجلي الصدر والكلام ده كلهاته. طيب بالنسبة لليمون، طبعا عارفين ان الليمون مهم جدا لمقاومة نزلات البرد والحاجات دي، وطبعا البرتقال والفيتامينات الموجودة فيه. يلا بينا نشوف وصفتنا هنعمل بيها ايه. اول حاجة العنصر الاساسي معانا هو القرنفل. هنغلي القرنفل ونرجع لكم تاني نشوف هنكمل وصفاتنا ازاي. يلا بينا. طيب كده انا غليت القرنفل اهو. ده كده القرنفل الجميل معانا، الوجبة الأساسية بتاعتنا. جميل جدا. عارفين القرنفل ده يا جماعة لو شربناه لوحده والله العظيم 3 جميل جدا، جربوه والله العظيم جميل. كوباية على الريق، جميل جدا جدا. هنعمل ايه مع القرنفل؟ الوصفة المكون معانا وهو ان احنا هنضيف نص ليمونة للقرنفل ده. وطبعا كده تبقى تمام ان احنا هنشربها لمدة اسبوع. كده تمام اهو. كده دي الوصفة بتاعتنا لعلاج الايه، لعلاج الكحة ونزلات البرد والكلام ده. طيب ولادنا مش هيرضوا يشربوها طبعا عشان هي مرة، هنضيف عليها معلقة عسل نحل. جميل جدا جدا. من ناحية حليناها وعارفين ان العسل النحل ده مفيد جدا ومغذي جدا. يبقى كده دي الوصفة الاولانية بتاعتنا بتاعة البرد والكحة والسعال والكلام ده كلهيته، من ناحية مغذية ومش مضرة ومش بتضعف مناعة ولادنا، ومن ناحية تانية ان هي بتقاوم كل نزلات البرد والكحة لمدة اسبوع. جربوها كل يوم تشربوها لهم على الريق، جميلة جدا جدا جدا. وممكن عادي ان انتوا تواظبوا عليها طول الشتاء، تحميهم من نزلات البرد اصلا. طيب تاني وصفة معانا برضو فيها الاساسي القرنفل والبرتقال، برضو حاجات اساسية وجميلة جدا جدا جدا، ومعاهم الاساسي المكون. لو لاحظنا في كل نزلات البرد الوصفات اللي بنوصفها فيها الليمون، لانه هو اكتر عنصر بيقاوم نزلات البرد. هنعمل ايه في البرتقال؟ تعالوا وانا اقول لكم. اول حاجة معايا البرتقانة هكسرها نصين، وهبدأ اعمل منها عصير برضو نفس الوضع، بس عصير مغذي زيادة لانه فيه برتقان. هنبدأ نعمل ايه؟ هقطع البرتقانة دي طرنشات وابدأ ان انا احطها عشان اعمل منها عصير اهو. زي ما احنا شايفين كده اهي، انا قطعتها طرنشات جميلة اهي. كتروا من اكل البرتقان لولادنا، جميل جدا في البرد. ومعايا الليمون برضو هقطعه علشان انا هحط ده كلهاته في كوباية واعمل منه عصير اهو، كده وكده وكده. والقرنفل معانا هبدأ احط اهو البرتقان اللي انا عملته اهو، والليمون نفس الوضع، والقرنفل زي ما احنا شايفين كده تمام. هنبدأ ننزل بالمية السخنة المغلية على المكونات بتاعتنا. هنزل بالمية المغلية زي ما قلنا اهو كده تمام. هبدأ ان انا اغطي على المكونات بتاعتي دي بأي حاجة واسيبها 5 دقايق لحد ما تفقد كل الماء، كل البرتقان واللي في الليمون واللي في القرنفل ينزل في المية وتبرد. وبعد كده نبدأ نشربها لولادنا، وبكده تكون وصفتنا خلصت، وبكده تكون وصفاتنا الطبيعية. يا رب بتمنى ان هي تكون مفيدة ليكم ولولادكم. بتمنى ان انتم تكتبوا لي وتقولوا لي هل هي كويسة ولا مش كويسة. بتمنى تقولوا لي انتم من اي بلد. بتمنى ان انتم تشتركوا في قناتنا
بتمنى دايما ان انتوا تكونوا بخير يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. اشوفكم على خير، دمتم وطبتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الوصفة بعد 5 دقايق لو احنا عايزين نصفيها ونشربها، وممكن ناكل الحاجات اللي فيها دي، هتبقى جميلة برضو. اشوفكم على خير ومع الف سلامة.